ليه الناس اللي يتابعه كذا. صور الوايت درهم في قصيدة. هذا من هو؟ متى بتنزل؟ محمد الرويبخ. ما لي غناة عنك يا مال الغناة. أنت الحياة اللي يهيم بحبها. ابها. طيفك يحاضرني مع كل اتجاه، يجمل مواضيع القصيدة ولبها. شوفهم لا قالوا لي تحب الحياة، أتخيلك وأقولي والله أحبها. يا ودي. وش ذنبنا لا صار منطقنا فصيح؟ صحيح. وش ذنبنا لا صار منطقنا فصيح وقلوبنا ما كل من جاها غلط. حنا نحب الصدق ونقول الصحيح، والمشكلة في الناس تفهمنا غلط. غلط. طب اسمع، اسلمك عادي؟ لا تسلم تكفى. احنا خلاص. انا اسلم معك. يعني ما بقول.